البيزنس امباكت بتاعه هو حلو جدا ان انت ممكن تشتغل بيه على كل مراحل الفانل بتاعتك. يعني ممكن تشتغل بيه توب اوف ذا فانل فتجنريت كم ترافيك واويرنس كبير، تشتغل بيه على بوتوم اوف ذا فانل ان انت بتشتغل على اللونج تيل كيوردز هدفها، والناس اللي ما تعرفش اللونج تيل كيوردز اللي هي كلمات البحث الطويله، بدور على نوع خدمه معين، برودكت بالموديل بتاعه بحاجه بتاعته بتفاصيله، فهنا انا يعني بتارجت ديت فبظهر بيها بالبيدجات ديت. فهنا البيزنس امباكت ان هو مش دوره ان انا اجيب ترافيك وخلاص. بروجراماتيك اس او دوره بيعتمد على الفانل نفسها، انت هتشتغل بيه على انهي مرحله. هتشتغل بيه ان انت تزود الترافيك، ماشي. هتشتغل بيه ان انت تزود في ميدل اوف ذا فانل ان هي تزود الترافيك، ونوع الترافيك دوت ناس مهتمه بخدمه او بحاجه معينه، فبيبقى موجود معاك الايه الناس اللي بتجي لك هي كويسه جدا. تشتغل بوتوم اوف ذا فانل للناس اللي بتارجت حاجه معينه.